Pause beauté. Pause beauté. Salut salut، توا وقيت la pause beauté على IFM. بعد السهريات والتصبيح الاولاد يقوموا عينيهم cernées ومنفوخين وجوههم اصفر كالحيط. هاني باش نقولكم على فازات تعملوهم وهاكا بيناتنا باش الوجه ما يكحالش بالتعب. لازم مرة ولا مرتين في الجمعة تعملوا gommage. كيفاش ال gommage؟ سهل برشا، تاخذوا تريفونه زيت زيتونه وتريفونه سكر مرحي وتحكوا بيهم وجوهكم، وهكاكا la peau morte الكل هتطير والوجه ينضاف، والزيت en plus ينظف القشرة ويرطبها ويغذيها. وكان عندكم des cernes وعينيكم محوقه وكحله، خذوا طريف قهوة حلوها في طريف ماء وبتراتش صوابعكم اعملوها على les cernes. وباش يتنحاو جملة واحدة ننصحكم تاكلوا برشا سفناريا كل ليلة وقبل ما ترقدوا زاده. فهمتوا الاولاد؟ خليكم donc ديما مزيانين وتحفونين مع la pause beauté على IFM. Pause beauté.